السلام عليكم. السلام. شلونك ابو والله الشاميه؟ الحمد لله. حي الله ابو الشاميه. هلا. بس هاي بربع. هاي ب1000. هاي ب1000؟ وعندي ب5. هاي ب1000. ايش صار لك تشتغل بهاي الشغلايه؟ والله صار لي 5 سنين. صار لك 5 سنين. هاي. زين، ليش ما قاعد بطال؟ والله عاد اشتغل الحمد لله. ليش ما قررت تقعد بطال؟ حالك والله. حال كثير ناس. عاد اشتغل الحمد لله. تشتغل الحمد لله. ايش جاب بالك تفتح هاي الشغلايه؟ والله يعني من قبل انا. هاي. منين تشتري الهايه؟ لون تسوي؟ لا، نحن نسوي. تسويها؟ هاي. عافيه. ايش يطلع لك يوميه؟ حكي بيناتنا. والله 10 15 يوم. الله يسهل لك. سجن. قلبا ولسانا. الله يرحم والديك. بارك امورك. والله الحمد لله. عافيتك. والله الحمد لله. بجي هاي المعون كله. والله يعني. زين، انتم الواقفين، من يشتري من الشاميه واحده ب1000؟ تعال تعال عندي، تعال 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 اخويا، ايه تعال، ب1000 طيني، اخذ فلوس. الله يسهلك والله. الله يمدك. يسهل. ورقه انت والله. طيني هاي 1000، تعال طيني 1000، طيني 1000، طيني 1000، طيني 1000، شك اخذ، ما عليك، تعال شك. تعال طيني 1000 بس بعد، تعال طيني 1000، ايش بيك؟ تعال يا ما صورة حتى، تعال اصرف لك، تعال جيب جيب اصرف لك، تعال اخوي اعطينا 1000، صلي على النبي، من يشتري يكسبها جيب. الله كل يوم يدك ورقه انت. تعال. ابو جنه، ابو جنه، ما تسالني سؤال ديني يرحم والديك؟ بس عسلك سل على خير. سالني سالني. يابا ب1000، من يشتري؟ هسه اسالني، اذا ما جاوبك هسه. اشتري. السلام عليكم، عيني عمو ولدنا، امسك ابويا، يابا ب1000، من يشتري ب1000؟ الله يسهل لك ان شاء الله، عيني بارده عليك. ب1000، من يشتري؟ تعال امسك اخويا ب1000، ايه رجال 4000، رجال 4000 ب1000. الله يوفقك يا الدنيا ابو والاخره ابو واقفين، اذا جنه. كل واحد 1000 1000 تنحش له عبودين 1000. 1000، طيني 1000، طيني 1000، طيني 1000، طيني 1000، 1000 1000 حجي، بدون طيني 1000، بدون طيني 1000، 1000، سك خويا 1000، من يعطينا؟ من يشتري؟ من يشتري؟ من يشتري؟ الله يوم يجاوب، تعبوا تعبوا يوم. 1000 1000 1000 1000 1000 1000 1000، تعال يا سير، اعطيني 1000، تعال اعطيني 1000. ابو جنه. تعال ب1000. 1000 لا تصير 1000 لا تصير. ب1000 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 ب1000، طيني ب1000، 1000، طيني 1000، ما عليك، جيب اصرف لك، اصرف لك. طيب تعطيك الفقر. يلا شباب. نسوي اسئله، نسوي اسئله. على راس، من يعطينا؟ من يشتري؟ والله يوم يدك ورقه انت. تعال خال، الله يرحم والديك، الله يرحم امكم. بس من الشاميه. تعال اخويا، هاي ب1000. انت مو تبيع له بشاير، بيع له الحلاوه بجنه. ولا يابا والله عيب. يا بدي خليه. نسوي اسئله دينيه. عمو خادمك. بس تسوي اسئله دينيه يرحم والديك. طين 1000 سواق. طيب 1000 دي اسالك اسئله دينيه، ما عندك حتى ما. والله لو عندي اسالني اسئله دينيه. لو عندي شواربك اسالي. لا لا. ما ابو جنه يوم يعطيني اسئله. والله والنعم منك. 500 ابو جنه. والله ونعم عمو. هاي ابو 500، هاي هاي هاي. يا ولد يرحم والديكم، الصور يمسح الفيديو كل شيء ولا الشارع. سيبه. من يشتري؟ من يشتري؟ تعال اخويا.